السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله اليوم غنعمر معكم خبيزات. هادو سبق لي وحاطه لكم في القناة، هانتوما كتجيو خاويين من الداخل زوينين، حاطه لكم في القناة. غادي نعمرهم. بالنسبة للعمارات عمرهم باش ما بغيتو. نتوما هادو راه باقا ما فتحتهمش، فتحتها وحيده باش نوريكم. تيبقاو في الفريغو زوينين، راه جبتهم من الفريغو. هانتوما خليتهم يطلقوا شوية، ما سخنتهم ما والو. دابا غادي نعمرهم. ملي تبغيو تقدموهم عاد باش تسخنوهم. الا كنتو دايرين فيهم شي حاجة بحال هكا، بحال الدجاج، بحال الكفتة، بحال هانتوما عندي هنايا هاد الخبز ديال البطبوط، داك ميني بطبوط الصغير، وعندي هنا الدجاج. ها عندي طريفات ديال الدجاج هانتوما، وعندي هنا البيض مسلوق وحكيتو. عندي هنا قليل من الفرماج ديال الموتزاريلا، غير شوية، وفرماج احمر. عندي الزيتون مقطع كحل وهذا الابيض، وغنحتاج كيتشوب ولا مايونيز اللي بغيتو، باش ما بغيتو تدهنوهم ولا تقدروا تدهنوهم بالفرماج. فالفرماج كيجيو زوينين. صافي جبت شوية الكيتشوب والمايونيز. اللي تيبغي الحار يزيد شوية الهريسه، كيجي زوين هاد كيتشوب والمايونيز. صافي غادي ندهنوا هاد البطبوط هذا. يمكنكم ديروا الفرماج اللي ما تيبغيش كيتشوب والمايونيز، فرماج مثلث. هانتوما انا حليت وحيده، ما تحلوش بحال هكا، حلو غير شوية هاد البطبوط الصغير، غير باش نوريكم كيجي من الداخل. نعمر معكم وحيده باش ما يجيكمش الفيديو طويل. ندير الدجاج، غندير البيض، وغندير الزيتون. عمرهم باش ما بغيتو، اللي كاين عمرو به. دير شوية الفرماج. صافي تقدروا تعمروهم بالكفته، بالطون والذرة اللي بغيتو. تعمروهم معايا بالمطيشه والذرة والروز باش يجيو زوينين. صافي غنستعمر تنساليهم. هانتوما ها هو ميني بطبوط صغير بعد ما عمرته، كيجيو زوينين. هانتوما وبالصحه والراحة.